السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في قناتكم قناة كلثوم العتيق. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طريقه لتحضير طاكوس منزلي بجوده ديال الدار اللي كلنا عارفينها، وغتلاحظوا انه اقتصادي وعائلي وسهل. غنبداو بالمكونات. بسم الله، عندنا 2 كيسان ديال الدقيق، 2 معالق ديال الزيت البلديه، شويه ديال الملحه ونص خماره حمراء، وكاس ديال الماء دافي. على بركة الله كنخلطوا المكونات ديالنا ونحاولوا نحصلوا على عجينه متجانسه كيف كتشوفوا. بالاضافه الماء شويه بشويه حتى كتجمع لينا العجينه. كنحاولوا نفرستوا دوك الحبيبات اللي تيتكونوا. هاد الخبيزات البنات الصراحه تيجيو زوينين بزاف، كنحتاجوهم بزاف ديال الاستعمالات. يمكن نديرو فيهم الكوتي تاع الوليدات للمدرسه، والا كانت شي خرجه عائليه بضيف على غفله، حيت يمكن لكم تعجنوهم بكثره وتخليوهم حتى تحتاجوهم. كيف كتشوفوا العجينه تجمعات، وحنا دابا كندلكوها لمده 5 ديال الدقائق باش تسهل علينا في الدليك وما تقطعش لينا. كنستمروا في الدليك بهذه الطريقه. من بعد غنخليوها ترتاح من 5 دقائق ل 10 دقائق، ومن الاحسن نخليوها 10 دقائق باش ترتاح لينا مزيان. في انتظار العجينه غندوزو المكونات الحشوه. عندنا 2 حبات بصل والكفته وصدر ديال الدجاج. غندوزو لصدر ديال الدجاج، غنقومو صدر بشويه الملحه وشويه ديال البزار، راس معلقه ديال التحميره وراس معلقه ديال السكنجبير وزيت الزيتون من الفوق. كنجمعوا المكونات باش يتبل لنا صدر مزيان. نستغلوا الوقت ونبداو بالبصله، نخليوها تتشحر، نديروا لها شويه ديال الملح، نحاولوا نحركوها وما نخليوهاش تحرق لينا، ونخليوها تشحر على جنب. دازت 10 دقائق. غنكوروا العجينه على حساب الحجم اللي بغيتو، ونعاودوا نخليوها تخمر شويه. هنا كنضيفوا بصيله، كنضيفوا عفوا على البصله الكفته، ونفككوها باش تدخل فيها الملحه والتحمير والبزار اللي غنضيف. كيف كتشوفوا كنحاول نحركها مزيان تتشرب لينا داك الماء اللي فيها واللي كتطلق، طيب لينا. وبنفس الطريقه نبقى نحركو صدر الدجاج حتى كيشرب لينا حتى هو الماء اللي كيطلق. ما كنضيفوا لا زيت لا والو في مقله، حيت درنا الزيت في الاول. الكويرات ديالنا خمروا كيف كتشوفوا، دازو 2 ديال الدقائق. كنطيروا شويه ديال الدقيق، كنقرصوا شويه بيدينا وكنستعنوا بالمدلك، ونحاولوا نورقوهم مزيان حتى يوليو بحال شي ورقه بهذا الشكل هذا. نزيدوا نورقوهم ونحاولوا نقادوا العجينه تجينا مدوره شويه، باقي خاصنا نطبقوها شويه كيف كتشوفوا السم، ونكونوا موجدين واحد الزويف ونحطوا فيها الخبيزه ديالنا على ما نسالي البقيه. ودابا غندوزو نقادو مايونيز طبيعي
بطبيعة الحال حنا غنخدمو كلشي طبيعي في هاد الوصفة. كنديرو بيضة واحدة وفرماج عادي، شوية ديال الملح والبزار وشوية ديال الخل. نخلطوا المكونات مزيان، ونحاولوا نمزجوهم ونخرج الزيت، نبقى تنضيفوها شويه بشويه. كيف كتشوفوا كنخلطوا المكونات ونضيفوا الزيت حتى نحسوا بها اختارت شويه. ومن بعد غندوزو لاصوص ديال الجبن، نديرو فيها كاس ديال الحليب، معلقه نتاع مايزينا. كنستمروا في التحريك على نار هادئه، وكنضيفوا لهم معلقه ونص نتاع الفرماج. انا هنا درت فرماج حمر، ممكن ديروا حتى العادي، ونستمروا في التحريك حتى تختار. كيف كتشوفوا البنات، سمحوا لي ما صورتش لكم فاش كنت كنطيب. كيف كتشوفوا العجينه تتكون رقيقه، وممكن نديروها باي طريقه بغينا. وغندوزو للعماره. اي المرحله المهمه غنبداو. استعملت صوص الجيريان في لاباس، والكفته شويه ديال الفريت، ممكن ديروا العماره كيف ما بغيتو، يعني ديروا بالشكل اللي بغيتو. شويه ديال صدر الدجاج، قليل من الفرماج، وصلصه الجبن اللي صوبنا، وشويه تاع الكيتشوب. ممكن ديروا الحار الا بغيتو نتوما على حسب الرغبه في الصوص. وبهذه الطريقه او اللي ريحتكم ممكن نجمعوا بها الخبيزات ديالنا. كنجمعوا الاطراف وكنحطوها في البانيني او مقله، ونبريسيوهم شويه باش يعطيونا هذا الشكل النهائي. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنسوش الاشتراك واقتراحاتكم طبعا، وبالصحه والراحه.